عليكم، مرحبا بكم معايا متتبعي قناه سفرة الدعاء. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا هاد الوصفه الوصفه ديال اليوم كيف ما كتشوفوا معايا عندنا واحد الكيك اللي غادي كيجي زوين بزاف وكيجي خفيف، كيجي اسفنجي. وكيف ما كتشوفوا معايا في المقادير، هاد الكيك اللي كيجي بمقادير جد بسيطه جدا، ومكونات موجوده في اي بيت، يعني في اي لحظه وفكرتي انك بتشهيتي او فكرتي انك ديري الكيك كتلقاي هاد المقادير كلهم متوفرين عندك. اللي غادي يحتاجوا فيهم واحد 2 كيسان ديال الدقيق الابيض، ممكن غادي نستعملوا 2 كيسان او لا غادي نضيفوا عليهم تقريبا واحد 2 معالق كبار. هذا هو القياس ديال الدقيق اللي غادي نحتاجو. عندنا هنا كيف ما كتشوفوا معايا كاس ديال السكر سنيده او السكر حبيبات. انا هنا كنديرو كاس، انا ما كنقص الحلاوه اللي كتعجبو الحلاوه صراحه. واخا هاد الكيك كنديرو كاس ديال سنيده راه ما تيجيش حلو بزاف لان فيه الحامض وفيه قشور ديال الحامض. عندنا هنا نصف كاس ديال الزيت كيف ما كتشوفوا، وعندنا هنايا واحد حامضه اللي معصوره، من بعد غادي نكمل عليها عصرتها ودرتها هنا في الكاس، من بعد غادي نزيد نكمل عليها بالماء. وغادي نحتاجو هنايا 2 قشور ديال 2 حامضات اللي غادي نحكوهم، وغادي نستعملوا هاد القشور المبشور ديال الحامض ديالهم. غادي نحتاج انا غير نصف الكميه اللي غنديرها في الخليط، ونصف الكميه الاخر اللي غادي نخليه. غادي نوريكم، غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. وعندي 3 الحبات ديال الفرماج، ممكن تستعملوا حتى 4 على حسب اللي كاين، انا غادي ندير غير 3 هنايا. وعندنا 2 حبات ديال البيض، وعندنا 2 ساشيات ديال الخميره ديال الحلوى او بيكين باودر، ممكن ديروا هادو ديال 8 غرام وممكن ديروا ديال 7 غرام. وبطبيعه الحال واحد القبيصه ديال الملح باش كنصحوا الذوق. هاد المقادير كلها غادي نخلطوها في الكاس ديال الخلاط الكهربائي. غادي نبداو بسم الله على بركه الله. غادي ندير هنا في الكاس، غادي ندير واحد قبيصه ديال الملح، غادي ندير البيض، وغادي نضيف هنا هاد 3 الحبات ديال الفرماج. غادي نضيف هاد 3 الحبات ديال الفرماج كيف سبق لي وقلت لكم، يمكن ديروا حتى 4 الحبات حتى 3 حتى هما تيجيو زوين. صافي هنايا غادي نضيف نصف كاس ديال الزيت، غادي نضيف هنايا غادي نشد هذاك الكاس الشافور هذا باش يبان لكم مزيان. غادي نضيف هذاك الحامضه المعصوره، غادي نكمل عليها بالماء حتى نعمر الكاس. كيف ما شفتوا ولا عندنا كاس ديال العصير ديال الحامض. وغادي نضيف نصف الكميه ديال الحامض، تقريبا حامضه صراحه. هاد القشور ديال الحامض تعطيو واحد النسمه لهاد الكيك، كتجي زوينه بزاف. غير جربوها راه غتجي كتجي معكم رائعه. دابا غادي ندوز باش نطحن هاد العناصر كلها اللي عندي، غادي ندوز نطحنها. انا غادي نطحن ونعاود نرجع معكم باش ما نصدعكمش بالصداع ديال الخلاط. هنايا كيف ما لاحظتوا معايا، غادي تكونوا لاحظتوها معايا، راني نسيت ما ضفتش السنيده، راه حتى طحنت عاد بان ليا الكاس ديال السنيده باقي محطوط. ها هو غادي نضيفو كيف ما كتشوفوا هانتوما، راه كيجي هاد الخليط عندنا كريمي مزيان. ملي نسيت هاد السنيده ما درتهاش. هكا تشوفوا معايا القوام في الكاس كيفاش ولا عندنا واحد الخليط اللي كريمي بزاف وخفيف. دابا غادي ملي ضفت السنيده غادي نعاود نسد الكاس ونعاود نطحن باش تذوب ليا هكا السنيده، ونعاود نرجع معكم. كيف ما شفتوا الخليط ها هو من بعد ما خلطته مزيان في الخلاط. غادي نوريكم القوام ديالو. هانتوما
كيف تيجي عاقد وزوين. واحد الريحه ديال الحامض تطلع من هاد الخليط هذا، كتجي زوينه، كتشموها زوينه بزاف. غير جربوا هاد الكيك ديال راه كيجي رائع. انا جربته وعاود جربته، عطاتو ليا واحد الاخت كنشكرها من هنايا، فاطمه الزهراء، راهي غادي تشوف لا فيديو غادي تعرف راسها. كنشكرها بزاف وكنقول لها هاد الكيك راه جا زوين بزاف ودرتو شحال من مره، كيصدق من اول مره. شكرا بزاف. دابا غادي نضيف الكأس الاول ديال الدقيق، غادي نستعمل الخلاط ديال الليد او الفوي. كنبقاو نخلطوا في هذاك الخلاط حتى كيولي عندنا هذاك الخليط بيض، كيبقاش فيه لون ديال البيض صفر. صافي غادي نضيف الكأس الثاني، هانتوما كنحركوا. كيبان ليا هنا كيف ما كتلاحظوا معايا القوام باقي خفيف، واحد شويه. غادي نزيدوا واحد 2 معالق مع عامرينش اللي غادي نزيدوا ديال الدقيق. كيف ما كتشوفوا كيبان لكم هنا راه خفيف. ثم المعلقه الاولى والثانيه، صافي. هاد المعلقه 2 كافيين، يعني 2 كيسان ديال الدقيق وملعقتين. صافي هما اللي غادي يحتاجوا في هذا الخليط هذا. من بعد ما نخلطوا مزيان غادي نضيف الخميره، هي الاخر كنديرها في المرحله الاخيره حتى كنخلط هذا الكيك ديالي مزيان بزاف. كنخلطوا مزيان. هانتوما كيف القوام كيف اصبح ليا من بعد ما جبت 2 معالق ديال الدقيق. كيف ما كتشوفوا كيجي هو هذاك، ما ثقيلاش ما خفيفاش. صافي دابا غادي نزيد الخميره الكيماويه. هنايا غادي نغربل هاد الخميره، لان كتكون شي مرات مكوره كتبقى، اللهم نكوروها من الاحسن، كتبقى هكا كل قويرات. صافي غادي نخلط مزيان مره اخرى حتى تنسجم ليا الخميره. هانتوما القوام اللي حصلت عليه كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ناخذ هذاك القالب ديال الكيك اللي غادي نوضع فيه الكيك، دهنته بالزبده. هنا خديت واحد الزلافه هذه اللي غادي نضيف فيها واحد 2 معالق مع عامرينش بزاف كيف ما كتشوفوا. ها هي المعلقه الثانيه عفوا. وغادي نضيف هذاك نصف الكميه ديال القشور ديال الحامض اللي هي حامضه محكوكه، لان حكيت 2 حامضات. خديت النصف درته في الخليط لداخل، وهاد النصف الاخر خلطته مع 2 معالق ديال السنيده. غادي نحركهم مزيان. وغادي ناخذ القالب ديال الحلوى هذا اللي غادي اللي دهنته بالزبده. غادي نرش فيه هاد، تيعطيها صراحه واحد قرميشه زوينه. اصلا في الكيكات العاديين واحد النصيحه، الا بغيتوا الكيكه تجيكم بحال فازكه بحال مسقيه، كترشوا القالب عوض الدقيق. غديروا السنيده
كتجي زوينه محمره الكيك، كيجي واحد المنظر ديالها زوين بزاف. هانتوما غادي نوريكم. انا هنا كنخلط هنايا عفوا كندوز هذوك القشور ديال والسنيده كندوزهم في القالب، واللي بقى ليا هنا غادي نحاول باش نثبتو هنا مع الزبده راه تيلصق. هنايا كيف ما كتشوفوا لبست كاع القالب بهذاك الشيء، بقى ليا واحد شويه هنايا غادي نحاول نوزعو هنا في القاع ديال القالب. صراحه هاد الكيكه راه كتجي من برا مقرمشه ومحمره وزوينه، ومن الداخل كتجي هشيشه بزاف. صافي هنايا غادي ناخذ كنشوف غير هاد الفويل، وغادي ناخذ هذا. انا دابا غادي نشعل الفران ديالي، الفران ديال الغاز. كل سيده فاش من الفرن كطيب غنحاول هنا نهز يديا الفوق ونحاول نكب هاد الكيك هذا. وانا كنهز يديا الفوق هكا باش تجينا الكيك مهوي من الوسط. هنايا شعلت انا الفران ديالي في هذا الاثناء اللي كنت انا كنكب هنا الخليط في هذا القالب هذا. صافي كيف ما كتشوفوا ها هي الكيكه ديالنا. صافي الفران راه سخن، ماشي سخن غير شويه، تقريبا شعلته واحد 3 دقائق. كل سيده وكيفاش كتعرف طيب الكيك ديالها. انا هنايا غادي نخليه يطيب، ندخلو الفران، من بعد غادي نوريكم الشكل ديال هاد الكيك هذا بعد ما نخرجو من الفران ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا من بعد ما خرجته من الفران. راه باقا سخونه. صافي غادي نخليها هنا غير واحد شويه غير تبرد ونديمو ليها من هذا المول هذا. كيف ما كتلاحظوا راه باقا سخونه. هانتوما الساينده راه ما كتحرقش لينا كيف ما كتبان لكم في الجوانب هكا. صافي غادي نخليها غير واحد 2 دقائق 3 على ما تبرد شويه، وغادي نصوصها من المول ديالها ونعاود نوريكم الشكل النهائي ديال هذا الكيك هذا. وهذا هو الشكل النهائي ديال هذا الكيك ديالنا. كيف ما كتشوفوا راه تيجي خفيف اسفنجي، تيجي مكرمل من برا ومن الداخل رطب. والا باتت هاد الكيك ليله كامله هاد القرميشه ديالها كتولي بحال مسقيه مع داك السكر كيطلق الماء اللي فيه. انا غادي نوريكم ونقطع معكم واحد الطريف. راه كتجي هشيشه بزاف. هانتوما نقرب معكم كيف كتجي هشيشه اسفنجيه. راه باقا سخونه، غير انا زرت باش نوريكم. هانتوما راه ما تتلصق ما تتعجن ما حتى شي حاجه. كيف ما كتشوفوا نعاود نقرب لكم مزيان كيف الشكل ديالها من الداخل. نتمنى انكم تجربوها حيت باقي سخونه دابا علاش كتقطع. انا زربت شويه عليها في التقطاع. نتمنى انكم تجربوها. راه الوصفه تجي الكيكه كتجي زوينه بزاف واسفنجيه وكتجي بواحد المذاق رائع ديال الحامض. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم. وما تنسونيش كيف ما عودتوني ديما بالتعاليق ديالكم الزوينه واللايكات. ودمتم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو قادم ان شاء الله.